ها، انا جايك الليلة السربات دي تدسها. ما يلا الجروب ما بتنوم، كواميد شغالة في الراس. ها؟ جيب الكلام وهنك السوقان والرندق داسو للفارات. ها؟ استلم الستار وكل الناس اهدار لانه ده منقوش كراتا. ده انا قناص رندق عبارة عن جلاس للسربات وصورتي ذكرى قادمة للناس. ها؟ ما إلا تشك الكلام لأنه الرندق داسو للفارات. ها؟ هنك المناقش واستلم الكلمات، يوم دي شغالة اشتباكة. كل الكلام بدأت بسجارة والناس اللي بتنوم ما بتنجزها. وما يلا وصل ملك دولار وإحساس البشرة، السكوت هو نفسه التجريس، وال thank you ده كثير للجروبات. ها؟ ما يلا الملك أدار هو خايف قائمة للبلاغات والتشويش للهزارة. thank you انولا في سيا يا مناقش، الليلة الشغل للفارات ولسه موصولة لسر القدمة، والتحية لجنب ماركات وكينج موجه لبكري ماركات. والرندق عالي والشرارة دي زنبار للجروبات. يا شاشة الزنبار، والتحية لك، والتحية خاصة لمكو حسابات، وكينج ده موجه لكل الجروبات. الانتقام الليلة بدأ ليس يرد على أمامكما، والجلاسة دي فارات للناس لأن السروب دي أصله ما في بتنجزها. ملوك الليلة الشغل للرهاين والنقل الفارق، أصل القديمة دي عبارة عن جلات للجروبات. ده كرات ليس اكتسابها والرندق دي شرارة. ما إلا دخل الناس يرندق الجلاس وفارات. يا مناقش، الليلة سيبوا التقليد لأن الجديد ده جاي. يا مالك كرندي أليس لقى أبو كدنجاي زول التكساس لأن الرندق غالي للناس. عشاش السنبر غاي ما ناسيك والله أبو جوز، يعني التشويش في الميدان. أحمد كابو كده غاي صغيرة ولسه لويا. يا عمر أليس لقى، يا ماكن كاش أليس لقى نولو في ساعة. هاي ما إلا كلام الكويل بيتحسن لأنه الرندق دمار للجروبات ولسه موصولة لبكر مركز. ده بكر مركز والله ما ناسيك يا غاي من فتة، وكمان المزة الطويل الليلة جرس والقصير بتأنجز لأنه السامي الجلابي ده ما واقف للناس. ها.